يسلب راحتي وعافيتي مني يغيب، لان بس الله يدري بداخلي شمحتل. صفيت بلا سبب اتعصب على الناس، والنفسية تتعب والوجه يذبل. ساعة البس هدومي واطلع من البيت، يم عتبة الباب وراي يتبدل، وارجع وين اروح ويا طريق امشي؟ انا بدون ضايع.